الانواع د الناس في السوقان. النوع الاول هذيك اللي عاد باقا كتعلم. Friendly دابا. كاين شي friendly. كيفاش غنزيد؟ هادي شوف كاين. كسيرة ال trois هذا انا شحال ما سوقت. تخلعنا ولا واش عندك؟ واش بنيت؟ Frein هو في الوسط. جي هذا ويمشي في حاله بلاتي. يسرا تخلعني اذا نهبطك. شنو عملتي؟ وقف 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 frein. شوف لي شوف لي شوف لي الناس عندك خاوية خاوية ياك. شوف شوف لي الشراطي، شوف لي الشراطي. يزيد نهرب لك الدماغ. اسكت اسكت اسكت. هذا يوقف هذا. ويلي ويلي ويلي، حيد حيد حيد. النوع الثاني هذاك اللي دايما معصب هو بوحدو اللي كيعرف يسوق. وحيد من الطريق، حيد من الطريق. كيفاش زعما تسوق مع هاد الناس؟ فين ماشي؟ وحيد من الطريق. وعدي الناس كيفاش كيسوق. حيد. شني هادو؟ فين دوزو permis؟ تي شحال كتشعل الضو؟ شحال هادي كتشعل الضو؟ حي الشريفة. واش هذا دابا خصني نوقف. انا ما عنديش الشغل. مشيتو عليك قطع، مشيتو عليك. لا حنا نتسناوك بلاتي. انتينا كتكلاكسوني دابا نطير. لصق فيه، دخل فيا. لا دخل فيا، دخل فيا. الله يرزقنا في الصبر. عملنا ال signal الشريفة، ما شتيناش غندورو. هاد ال signal كامل ما عجبكش يشعل الديوان ديال العرس. النوع الثالث هذاك اللي كيسوق وهو هاز التليفون كيشاطي. شنو عندك كتكلاكسوني علينا اختي؟ اش كاين؟ خلينا نكتبوا message في خاطرنا. ويلي الشريفة فين قطعه؟ ويلي ما يكتب حد message. حيد من الطريق. النوع الرابع هذوك اللي كيسوقوا معاطزين وغالبا ما كيكونوش عاملين الصمته. روحي ولا غادي ندير الهول، انا مهبول انا.